السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة معلومة مهمة. موضوعنا اليوم هو أهم النصائح لعلاج الشخير. الحفاظ على الوزن المثالي. تعتبر زيادة الوزن من أهم أسباب مشاكل الجهاز التنفسي بشكل عام، وعلى رأسها مشكلة الشخير أثناء النوم. لذلك احرص على تناول كميات مناسبة من الطعام لتجنب زيادة الوزن. وكذلك تجنب النوم على الظهر. حاول النوم على الجانب الأيمن بدلا من النوم على الظهر، مما يساعد في علاج الشخير، وذلك لأن الاسترخاء على الظهر يسبب ضيقا في مجرى الهواء الذي يسبب الشخير. امتنع عن التدخين. يعمل التدخين على تهيج بطانة الأنف والحنجرة، مما يسبب تورما والتهابا في القناة التنفسية. هذا كله يؤدي إلى الشخير أثناء النوم. لذلك فإن كنت تحرص على علاج الشخير فعليك بالابتعاد عن التدخين. التدخل الطبي. إذا كنت تعاني من شخير مزمن يمكنك استشارة الطبيب، فأحيانا تكون الحمية هي السبب، وهنا يكون التدخل الجراحي هو الحل. استخدم وسادة جيدة. قد يكون السبب الرئيسي للشخير هو استخدام وسادة غير مريحة للنوم، لذا ينصح الأطباء بتغيير الوسائد مما يساعد في علاج الشخير. شرب الكثير من السوائل. احرصي على شرب الكثير من السوائل طوال اليوم، والتي تتسبب في جفاف الحلق مما قد يتسبب في الشخير. شكرا لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. مع السلامة.